ها شعندك؟ منو انت؟ شنو هالنوب تجي وبالغرفتي ويجي؟ لا، ما يصير اخي، ما يصير، ما يصير. لا كافي، تعبت، تعبت كلش كل. شنو رايدين vlog مني؟ Vlog باليوم يوم بالحياة كطالب سادس بالاوروبا. يلا تعالوا، يلا يلا يلا، فت vlog نعمل. Get ready وياي يابا، تعالوا يلا. الاول شغلة والاول شي اسويها باليوم يا فرد شنوني، متمنى تشوفون، وبعدين اغسل وجهي. هسه راح تشوفوه، ترى ليش ما صورت هذا؟ اذا تشوفون انا يم اللامبورجيني مالتي، ترى مو دكاسنا، مو edit، هاي اللامبورجيني مالتي، لا مو edit. ما صور انا اني اشياء النسة. وبعدين طبعا هو الجو بالشعري. شو ليش تدوك انت؟ وايا وايا تعبتني. Alright، بعدين حتى انا اجاوب الشعري. هسه راح احط الجو بالشعري. Wow باو الجمال. بشنو تسريحة امنيتكم؟ ترى هاي تسريحة امنيتي اني، وكلش ما شاء الله، بس باو الجمال، واحد اراك full، بس باو يعني فرق ما شاء الله. وطبعا قولوا لي شنو تسريحة امنيتكم. وهسه خلصنا، وبعدين البس الهودي مالتي. واي وايد صورت الهودي، تعبتني. وخر. Okay، اسمعوا صوت، اسمع اسمع، wow صوت يا الصوت الصوت يابا يابا الصوت الصوت، ويتش استريك وكذا اساس. يلا هسه رايح للمدرسة، ما اعرف بس الساعة، دا اصور ويا تليفوني طبعا. اوقفوا، الساعة 38، 38 دقايق يمكن هيك تقولوها بالعربي يمكن. اوف اوف يابا، ليش يعني تنسيت؟ بس باو هاي الساعة حاليا تشوفون باش الساعة. انا بالاوروبا عندنا، بس بقت مدرستي يبدي بط 20 دقايق ولازم يطلع يمكن، ايه ايوه 20 دقايق ولازم يطلع، يبدي عشرة تسعة، عشرة دقايق ورا تسعة، عشرة دقايق ورا تسعة، ايه. يلا رايحين المدرسة هسه، يلا يلا، راح اخذ سيارتي وطنا نروح للمدرسة. يلا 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 يا ناس، يا عالم، يا حبايبي، ترى باتشي حطولي like، subscribe و comment. يلا يلا حبايبي يلا. طبعا ما اعرف ويا سيارة اروح، لو اروح باللاند كروزر لو اروح بالتاهو، شنو انتم تقولون يا ناس؟ ايش عندك ويا مفاتيح سيارتي؟ ها ها ها، لا مالتي. لا مو مالتك، جيبه نروح. يلا عاد عندي في سيارة اخر، لا تخافون يا ناس، اقبض سيارة. طبعا ما اعرف اذا تشوفون، بس شعري من هسه خرب. طبعا راح تشوف شلون راح يصير شكلي بالمدرسة. اساس فد واحد جايبوه، ما اعرف من وين، يعني ما اعرف شلون راح يصير. يلا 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 ناخذ ال G-Class مالتي ونروح للمدرسة. هسه اراويكم ال G-Class، ترى special edition، ترى مو اي G-Class. وبعدين اخذ هدايا واروح للمدرسة، بس ما اعرف شنو هالحركات. اوقف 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 حبيبي، يعني ما اعرف، التصوير مو حلو كلش يعني. يلا الصراحة اكل باتش شموزات حتى بعدين اروح للمدرسة، بس اكل هاي واروح للمدرسة. يلا يلا يلا، ما عندي بعد وقت بسولف، 3 دقايق ولازم اطلع. وبعدين هنا جبتكم ال G-Class يابا، هاي special edition G-Class، مو بايسكل G-Class. الجرس 100 مليون عراقي، هذا leather، real leather يعني التلفون، wow. وطبعا كل بس شوف جمال ال G-Class. وكل واحد يسألني على اسعار، هو 500 K دولار و 670 مليون عراقي. طبعا باو صوت، شنو هالصوت؟ اوقف مرة ثانية، wow. اي يابا، شو هاي جارس فحمة. وبدأنا نركب البايسكل ونروح للمدرسة. لا مو بايسكل، G، اسف، ال G-Class، ال G، مو بايسكل، مو بايسكل. اي واحد يقول لي بايسكل، لا لا، G-Class، G-Class. باو هذول الشوارع هولندا، طبعا ان شاء الله تعبوه. Wow ايش قد حلو، ايش قد حلو. يلا وبس هولندا عندنا شوارع خاص مالت بايسكل. وهنا جات يوم المدرسة. طبعا خليني احكيكم، مو كل شوي صورت للاسف، يعني لان اول شي ما يقبلون تليفونات، ثانيا بس ما وين ما اروح اشوف سكاي وخجلت. هذا اني شنو ده يعني ما شاء الله بالفلترات. هذا اني باللابوبو، لابوبو يابا لابوبو. وقلت طبعا اسوي لكم vlog اللي هو ارقص شوي، بس خفت من اروح من ركز هاي بالصف، يعني لو مو بالصف، يعني بالاستراحة، يعني ما شنو يابا هذه دوك تشوبي دو هلا باليوتيوب تشوبي. وانا اراكد لما واحد قال لا تصور، قلت ايش دخلك خالي؟ وبعدين رحت للسوبر ماركت اشتري كم سناكات حتى تجربهن وياي. هاي يعني مو كل شوي صورت، لكن كنت خايف لو وين ما اروح اشوف اصدقائي. ليش وين ما اروح اشوفكم؟ يعني تروحوا مني، تروحوا لاني او هذا اني wow. بعدين رحنا للفت مكان اخر، اشترينا هالاشياء وراح اسوي taste test وياكم على اجي للبيت. طبعا كل شي راح نتجرب. اي، وهاي يعني شوارع هولندا. وبعدين يلا، وبعدين جبت G class، لا G class. وهاي شوارع احنا، ان شاء الله تحبوه. يلا، هذا اني بقى ياسر راح ناندا اسوق بايسكلي مثل ما تشوفون. يلا، wow. وبعدين حطيت G class بالجراج و سداد الجراج، ستها، يلا ستها. ونان دا انزل من الدراج. طبعا ان شاء الله تبو دراج حبايبي. اي، ما اعرف شنو اقول. وهذا التلفزيون دام اشوف كرتونات عربية على يا بال childhood مالتي. وبعدين سلينا اكيد، وطبعا للاسف ما عندنا مكانات مال سلات بالمدرسه. قولوا لي انتم عندكم بالعراق مكانات مال سلات؟ السلام عليكم يا مشاهدين، شلونكم؟ شنو اخباركم؟ شنو سويتوا؟ شكو وبالماكو؟ ما اعرف، هاي سويتها اني، شكو بالماكو، ما اعرف ليش. تعرفوا الشكو ماكو؟ انا نقول شكو بالماكو احلى. يعني سويتها انا، كل واحد يقول شكو بالماكو، اخذوها مني. انا هاي سويتها. بس اليوم اتنا طبعا اقول لكم، انا اكل امي تاج راس ابو هاي الاكل. بس ال vlog اريد اغير شويه، قلت اشتري اكل شويه ارويكم الاكل الناني. ما اسف، يعني هيك احشي، بس لازم شويه. ما اعرف، انا تعبان من المدرسه. يعني تقولون شنو هذا يا شكو ما ولا الماكو بالماكو، شاكو بالماكو، شاكو بالماكو. okay، يلا، جبنا هذا الشيبس وجبنا الاندومي. طبعا عرفون راح تقولون هذا الاندومي مالت chicken، عرفون راح تقولون مو chicken حرام. لا خالي، هذا مكتوب عليه حلال، بس راح يطلع مو اخاف اراويكم وينشب كله. ان شاء الله طلعنا حلال، حلال، مكتوب حلال. ايوه، wow، عندي هاي ال energy شوي راح اشيلكم بيها. هذا الشرب تاك، طبعا تسموها بالار. طبعا هذا ال energy راح اشيلكم شوي عنه. هذا الشرب تاك تسموه بالعراق هيجي. لا تشتروا منه، هذا الشغلة ابد مو زين لكم. انا في وقت اشتريتها لان امتحانات، لان عندي امتحانات ووايد لازم ادرس وهيك، يعني ما عندي وقت انام وهيك، يعني لهاي السبب اشتريت هاي. بس على مو امتحانات، ما ابد ما الزمها ترى. Alright، خلينا نجرب الاشياء. الشيبس الشيبس الشيبس. يلا، بسم الله الرحمن الرحيم. الشيبس اللي هيك شكله. ايه، احكيلكم انا الطعم احس طيب، بس مو طعمي، بس يمكن طعمكم. بس جدا يعني طيب، يعني اكو في الطعم بيها، بس مو ذاك الطعم اللي تقول wow wow wow. لا، مو هذاك الطعم، يعني عادي ينوكل، بس مو كلش طيب. يمكن 7، 6 من 6، 6.5 من 10. يلا، وقتنا هذا الاندومي الحلال او حلال، مكتوب هنا تشوفوا حلال، قبل ما يقولون علي هذا ياكل حرام، هذا ما يرف. لا لا لا، حلال حلال حلال. يلا يا ناس، الاندومي مو كلش طيب، يعني ما اعرف، مو ذاك الطعم، بس يلا راح اروح للجو شوي بهارات ويا واسوي ذاك الطعم. يعني اندومي عادي. يعني مثل الاندومي اللي عندنا بالعراق، نفس الشي، ويعني عادي. اعطي يمنا احب الاندومي، يعني ليه انا احب الاندومي، اعطيه 7.5. وعندنا ال energy، يلا بسم الله. اوه هو هو هو. راح نسوي ال energy. Wow، نجربه. نفس اي energy، ماكو اي فرق. ال energy okay energy، بس طيب ال energy يعني مو كلش طيب، يعني اللي تاك طيب، لان اني لما راح اشرب ال energy راح انام، وبعد لازم العب رياض ولا ادرس ولا اسوي هاد وهاد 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 وهاد. هاي صعب الحياة. باو راح اسوي لكم سحر. باو هذا تشيبس صح؟ هذا تشيبس، هذا تشيبس. باو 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 باو. راح تشيبس، تشيبس راح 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 تشيبس، وين راح؟ رجع الشيبس. اوه يلا يلا راح نشوف، اسوي لكم اراويكم اليوم بعد اللي راح يجي بعد. يلا مع السلامة. Alright هلا يلا guys، هسه بعد لبست ملابس رياضة وراح العب رياضة. ما اقدر افور الكاميرا، بس هدول اشياء. اي واحد يسألني ليش انت ما تروح جيم، فهو السبب ليش ما اروح بالجيم، اول شي الجيم مو يمي، 20 دقايق بالبايسكل، وثانيا ما اعرف، ثانيا لا، المفروض اروح للجيم، بس انا بالبيت العب رياضة واشوف تغيير، وهاي الاشياء ايجابية، يعني لين اشوف تغيير يعني راح العب بالبيت. بس ان شاء الله في يوم من الايام بقدر اروح رايح للجيم، بس حاليا مرة ما عندي وقت اروح للجيم، لان 40 دقايق اروح 40 دقايق ارجع، هواي وقت ياخذ مني. لهاي السبب العب رياضة بالبيت. يلا شكرا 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 شكرا. بس يلا راح العب ساعة حديد، و لا مو ساعة حديد، يعني 40 دقايق يصير ساعة ويا breaks، و30 دقايق cardio يمكن، واجي يمكم بعدين ساعة راح اسبح وبعدين اجي يمكم طبعا. هي اراويكم الاكل ان شاء الله، وبعدين بعد احشي بياكم عن فد شغلة انت كلكم رايدين تعرفون مني. اي انا هذول الشغلات راح احشي، يعني بعدين تشوفون. يلا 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 يلا. ناس يا ناس الخير، اموت عليكم. ترى هسه حاليا دا ادرس. باو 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 fruit دا تشوفون ان شاء الله. اي دا تشوفون. والله راح اجيبكم كومنتات الناس قالوها لي. قبل ما نبدي فشي جدا مهم، جدا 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 مهم، حطوا لي subscribe لو سمحت. اول واحد حطوا لي subscribe و like، اول واحد اللي ما يحطوا لي subscribe و like من هسه اقول له شهادة، من هسه اقول له شهادة، يعني ما حطيت لي subscribe و like من هسه اقول له شهادة. لا لا اشاك، لا اشاك، لا اشاك، لا اشاك، لا اشاك. ترى عاد ناس باليكم يسوي روحه هيجي يحشي بس كلاوات، يدور تشه، يدور التش، يدور التشه. عارفه من 18 سنة عرفني يا بتعرفني، لا شو ما عرفت اسمي، ما عرفت اهلي، ما اعرف وين عايش اصلا يا 18 سنة. ولو انت تعرفني انا اصلا مو 18 سنة. طبعا تحياتي لكل الاكراد، احسن ناس، احلى ناس، احبهم كلش اخلاقاتهم. بس هل اني كردي؟ والجواب لا، اني مو كردي. هاي السؤال ما راح اجاوبها، تعرف ليش؟ اريدكم انتم تجاوبوها. راح اراويكم، راح اعطيكم كم اشياء عن محافظاتي وكتبوها بالكومنتات ان شاء الله. اول شي محافظاتي، المحافظة اللي انا منها مو كلش كبير، يعني. مو كلش صغيرونة يمكن، بس انا مو كلش كبير يعني. اي، والمحافظة يعني مو كلش بالجنوب، بس يم الجنوب. وطبعا احس اكثر ما اعرف هاي يعني على هاي اقولها، يمكن كل واحد راح يعرفها، بس جدا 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 هواية عراقيين رايحيلها، كلش هواية، وخارج العراق هم يعرفوها، معروف كلش. وبعد ما راح اقول لكم اي شي، بس هاي الفيديوهات بالمحافظة. وان شاء الله اكتبوا بالكومنتات، والواحد الصح راح احط له like. وايه ان شاء الله انتوا اكتبوا انتوا من وين توقعوني، بس ما راح تعرفون صراحة.